مونديال 2026. تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم 2026. مليارات البشر حول العالم بيشاهدوا نفس اللحظة، الهدف يقترب، الجماهير بتصرخ، المعلق ينهار من الحماس، وفجأة الشاشة تسود، البث يختفي، التطبيقات تتوقف، الانترنت ينهار، والعالم كله يفقد المباراة، مش بسبب انقطاع كهرباء ولا بسبب مشكلة في الكاميرات، لكن بسبب هجوم رقمي أو انهيار في السيرفرات. لأن الحقيقة اللي الناس قليلة جدا تستوعبها إن كأس العالم الحديث لا يعتمد فقط على اللاعبين والملاعب، لكن بيعتمد على أضخم بنية رقمية في تاريخ الرياضة. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في قناة سوبر اي اي ترندز وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية، ومن بداية السلسلة شفنا إزاي الملاعب بقت ذكية والكاميرات بقت بتشوف وتحلل البشر، والألجوريزم بدأت تدير التحكيم والتحليل وحتى الجماهير. لكن النهاردة هندخل إلى عالم لا يراه المشاهدون ابدا، العالم اللي خلف الشاشات، السيرفرات، الكابلات، ومراكز البيانات، داتا سنترز، وشبكات الانترنت العملاقه اللي بتشيل كأس العالم كله. لان مونديال 2026 مش بس اكبر بطوله كره قدم في التاريخ، لكنه ايضا ممكن يكون اكبر حدث بث مباشر في تاريخ البشريه. مليارات المشاهدات، ملايين الفيديوهات، تدفقات بيانات ضخمه بتتحرك كل ثانيه، وكل ده لازم يشتغل في نفس اللحظه وبدون اي خطأ. لان تأخير ثانية واحدة ممكن يكلف مليارات الدولارات. لكن السؤال المرعب هنا، لو بقى الانترنت نفسه جزء من اللعبة، ايه يحصل لو النظام انهار؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال. زمان مشاهدة المباريات كانت بتعتمد على القنوات التلفزيونية فقط، لكن النهاردة العالم كله تقريبا بيشاهد عبر الانترنت، ستريمينج بلاتفورمز، ابس، كلاود سيستمز، سوشيال ميديا، وفجأة كل مباراة تتحول إلى عاصفة بيانات ضخمة. تخيل معايا مليارات البشر بيفتحوا نفس البث في نفس الثانية، وده معناه إن الشبكات العالمية لازم تنقل كمية مرعبة من البيانات في الوقت الحقيقي، ريل تايم. عشان كده شركات التكنولوجيا العملاقة بتستخدم أنظمة ضخمة جدا، كلاود كومبيوتنج، ايدج سيرفيسز، سي دي ان نتوركس. يعني ببساطة بدل ما البث يخرج من مكان واحد، يتم توزيع المحتوى على آلاف السيرفرات حول العالم علشان كل مشاهد يوصل له البث بأسرع وقت ممكن. لكن الحقيقة المرعبة إن الثانية الواحدة في كأس العالم ممكن تحمل تيرا بايت كاملة من البيانات، وفجأة المباراة ما تبقاش مجرد حدث رياضي، لكن عملية رقمية عالمية معقدة جدا. لكن إذا كان الإنترنت شايل البطولة بهذا الشكل، فمن يحميه من الانهيار؟ واحدة من أخطر الحروب الحديثة هي سايبر وورفير، الحرب السيبرانية، لأن أي حدث عالمي ضخم ممكن يبقى هدف للهجمات الإلكترونية، خصوصا كأس العالم. تخيل معايا هاكرز باستخدام الذكاء الاصطناعي بيحاولوا ايقاف البث، اختراق التذاكر الرقميه، تعطيل التطبيقات، او حتى ضرب البنيه التحتيه للشبكات. وده يفسر ليه الشركات والحكومات تصرف مليارات الدولارات على الامن السيبراني. انظمه اي اي سكيورتي الحديثه بدات تستخدم ماشين ليرنينج لاكتشاف الهجمات قبل حدوثها. يعني ببساطه الخوارزميات تراقب كل حركه داخل الشبكات، واي نشاط غريب يتم تحليله فورا. لكن المشكله ان المهاجمين كمان بداوا يستخدموا الذكاء الاصطناعي، وفجاه تبدا حرب خوارزميه كامله، اي اي يحمي واي اي يهاجم. لكن السؤال الاخطر، لو بقت الرياضه مرتبطه بالكامل بالانترنت، فهل تصبح ايضا ضعيفه امام اي هجوم رقمي؟ في الماضي اداره البث العالمي كانت بتعتمد على البشر بشكل اساسي، لكن النهارده الاي اي بدا يدير كل شيء تقريبا، توزيع الضغط على السيرفرات، تحسين جوده الفيديو، تقليل الليتنسي، تحليل الاعطال، وحتى التنبؤ بمناطق الضغط الجماهيري. يعني النظام ممكن يعرف مسبقا ان ملايين الناس هيدخلوا فجاه بعد هدف مهم، فيبدأ يجهز السيرفرات تلقائيا، وفجأة الذكاء الاصطناعي ما يبقاش مجرد أداة تقنية، لكن العقل اللي بيدير الانترنت نفسه. لكن الأخطر إن العالم بدأ يعتمد على أنظمة ضخمة جدا، AWS، جوجل كلاود، ايدج انفراستراكشر، جلوبال فاير نتوركس. يعني ببساطة كأس العالم ممكن يعتمد على مجموعة شركات تكنولوجية عملاقة، وده يخلق سؤال مرعب فعلا، هل التكنولوجيا بقت أهم من الملاعب نفسها؟ ماذا لو اختفى الانترنت أثناء
أثناء النهائي. تخيل معايا نهائي كأس العالم، الدقيقة الأخيرة العالم كله بيشاهد وفجأة الإنترنت ينهار، مش في دولة واحدة لكن عالميا. إيه اللي يحصل؟ فوضى، غضب جماهيري، خسائر بالمليارات، وتوقف واحد من أكبر الأحداث البشرية. وده يورينا حاجة مرعبة جدا، إن الرياضة الحديثة ما بقتش مستقلة لكن بقت مرتبطة بالكامل بالبنية الرقمية العالمية، الكابلات البحرية، السيرفرات، الأقمار الصناعية، والذكاء الاصطناعي، وأنظمة الحماية الإلكترونية. يعني ببساطة لو انهار النظام الرقمي ممكن يختفي كأس العالم نفسه. وهنا يبدأ السؤال الحقيقي، هل لسه بنشوف رياضة ولا شبكة تكنولوجية عملاقة ترتدي قميص كرة القدم؟ في كأس العالم 2026 العالم مش بيعتمد فقط على اللاعبين لكن على الإنترنت نفسه، السيرفرات، الخوارزميات، الكابلات، والذكاء الاصطناعي اللي يحمل المباريات إلى مليارات البشر. وربما في المستقبل مش هيكون السؤال مين سجل الهدف لكن هل استطاع النظام الرقمي أن يبقي المباراة حية؟ لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية في تغطية خاصة وحصرية للمونديال. وخليك سابق، خليك AI.